بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. ما شاء الله سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان الله الحمد لله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه. سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سبحان الله. سبحان الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل ما شاء الله. وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله. سبحان الله.
وكفى بالله حسيبا ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان الله. وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله. وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا ذكرا كثيرا. سبحان الله. اذكروا الله ذكرا كثيرا. سبحان الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة هو الذي يصلي عليكم وملائكته هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. سبحان الله. الله أكبر الله. وكان بالمؤمنين رحيما. ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. ما شاء الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام.
الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. سبحان الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. ما شاء الله. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. سبحان الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه. سبحان الله. وداعيا إلى الله. سبحان الله. وداعيا إلى الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سبحان الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. ما شاء الله. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. سبحان الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سبحان الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. سبحان الله. يا أيها
ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سبحان الله. سبحان الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ما شاء الله. وبشر المؤمنين سبحان الله. وبشر المؤمنين الحمد لله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ما شاء الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ما شاء الله. الله. ولا تطع الكافرين ما شاء الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين. ما شاء الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع عنهم وتوكل على الله. الله. سبحان الله. وكفى بالله وكيلا. ما شاء الله. وكفى بالله وكيلا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع عنهم وتوكل على الله. سبحان سبحان الله. وكفى بالله وكيلا. سبحان الله. وكفى بالله وكيلا. سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الله.
الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان سبحان الله الله الشمس والقمر بحسبان سبحان الله والنجم والشجر يسجدان الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان سبحان الله الله والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان سبحان الله الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان سبحان الله سبحان الله الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان سبحان الله والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان الله أكبر الله أكبر وأقيموا الوزن بالقسط
ولا تخسروا الميزان سبحان الله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة سبحان الله. سبحان الله. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام سبحان الله. والحب ذو العصف والريحان فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام ما شاء الله. ما شاء الله. فيها فاكهة والأرض وضعها للأنام والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله. سبحان الله. خلق الإنسان من صلصال كالفخار سبحان الله. وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان الله. سبحان الله.